مرحبا، أنا لؤي. أثبتت دراسات أجراها معهد كوالياريلا فانكولو الإيطالي عن مرض جديد ومعدي وخطير اسمه الداء السوري. الداء أصيب فيه كل أبناء الشعب السوري، وأعراض هذا المرض هن الوهن، الخيبة، انقطاع الأمل والطاقة السلبية. ويبدو هالمرض كتير خطير وجدي جدا، وما بينصاب فيه بس البشر، بينصابوا فيه أيضا كائنات غير حية. وآخر المصابين فيه كانت هي السفينة البريئة تورتو. ما بتعرف تورتو؟ خلونا نحكي لكم قصة. السفينة اللي جنسيتها بنمية كانت جاي على بانيانس ومعها حمولة غاز، شوفوا قديش حبابة، ففرغت حمولة الغاز مشان يسعد الشعب السوري وينبسطوا، ويبدو انه احد السوريين عطس بوشها هي وعم تفرغ الحمولة، فاخذت الوهن والمرض والطاقة السلبية وصار معها الداء السوري. وهي وطالعة من ميناء بانياس هبت عليها العاصفة، فهذا الشيء اللي اضطراها انها تجنح قبال شواطئ مدينة اللاذقية وتعلق بمنطقة كلها صخور، ويبدو انه ما عاد تتحرك. ومثل ما قلنا حبيبها لشذا اللي هو مصدر موثوق جدا، فانه تكلفة تغيير محلها لهيدي السفينة بيعادل تكلفة بناء وحدة جديدة، لهيك ممكن ضل محلها وتصير معلم سياحي جديد. واول ما وقفت السفينة رحت انا ورفقاتي لهونيك بيوم العاصفة يعني، فنحن رايحين قلنا شو ناقصه هيدا الشيء لحتى يصير مشروع سوري نظامي. ناقصه عجقة سيارات؟ كان في عجقة سيارات. منطقة مقطوعة وما مخدمة، وما بيحلى المشروع السوري الا ببياع فول. بجوز اذا جنحت هيدي السفينة بحي مكان بالعالم يكون الموضوع عادي واقل من عادي، بس عنا بسوريا عموما وباللاذقية خصوصا اعتبرنا هيدا الشيء بدعة. ليش؟ لأنه عنا نشاطات وعقلة الفعاليات. بجوز أكثر شخص ممنون للسفينة ولتحدي 10 years challenge، هلا رح فرجيكم صورتي كيف كنتوا كيف صرت، هو السيد هادي دعاس، اللي كلياتنا كنا ناطرين انه يطلع ويستقيل، بس هو نام على الموضوع ونسيه. يبدو على نشوة الإنجاز وحاس حاله أدى واجبه. يا عمي مشتهيين مسؤول واحد بهالبلد بس يفشل فشل ذريع يطلع ويقول أنا ما أديت واجبي صح وراح أقدم استقالتي. لك أنا لؤي بحذر شو، إذا عملت حلقة سيئة أو مانا حلوة وإجى علي تعليقات سلبية بقعد بالبيت وبكتئب وبزعل وبحزن وبطل أعمل حلقة على كذا شهر، وإذا في حدا ممكن أقدم له استقالتي بستقله. بس دائما محبة الجمهور بترجعني وبتخليني كون معك. على صعيد آخر، الأسبوع الماضي ماتت طفلة بحلب من البرد. ماتت لأن مرضانة؟ ماتت طفلة بحلب لأنها مرضانة. ماتت طفلة بحلب من البرد. بس يبدو ما عم نعرف نتأكد من البرد ولا من مرض. طيب كيف بنتأكد؟ بنتأكد لما نبعث مراسل تلفزيون لهونيك ويعمل لقاء مع أهلها ومع المشفى ويعطينا الجواب الكافي والوافي. بس للأسف هذا الشيء ما موجود عنا، لأن مهنة المراسل التلفزيوني اللي بيروح بيحقق وبيعمل تحقيق وبيتأكد من الموضوع ما موجود عنا بتلفزيوناتنا. تلفزيوناتنا بتبعت مراسلين بس لما يكون الوزير أو رئيس الوزراء عم يفتح شيء صرح، أو بيبعتوا المراسل لتغطية شيء ندوة بيحضرها 5-6 بالمركز الثقافي بعنوان اللازورد في قوة الشعب السوري في مواجهته للإرهاب. عكس التلفزيونات اللبنانية، لبنان بتجي قد عقربة وعندهم شي 7 أو 8 قنوات تلفزيونية، وعندهم برامج بتغطي حيلا شيء بيصير بلبنان. عندهم مثلا إذا واحد بيبعتوا له مراسل وبصير يعمل تحقيق عنه وبيتأكد ليش عمل أو بيجي طوني خليفة بيجيبه على الاستديو بيجيب له شيخ وخوري وطبيب نفسي مشان يحقق معه شو أسباب وشو أبعادها وشو ماهيتها الدينية والثقافية والنفسية. ليش عنهم بصير هيدا الشيء؟ ليش آلاف القصص بتضل مبهمة وبلا أي تفسير؟ مثل قصة انقطاع حليب الأطفال اللي صارت الأسبوع الماضي. فأحد المواقع الإلكترونية أخذ دور الإعلام الوطني وتواصل مع المسؤولين عن موضوع الحليب، فقالوا المسؤولين الشماعة المعتادة، العقوبات الأمريكية على إيران عم تمنع وصول الحليب لأطفالنا. الشركة بدورها نفت هيدا الشيء وقالت إنه سبب تأخير وصول الباخرة اللي موجودة عليها الحليب هي أسباب إدارية وتقصير من الحكومة عنا. ووقتها هيدا الموقع راح لعند المسؤولين عنا وقال لهم الشركة نفت هيدا الشيء، اجوا قالوا لهم الحليب رح يرجع، ما غمغوا الموضوع وعتموا عليه وخلص المهم رجع الحليب. هي ثقافة إذا استمرت مثل ما هي، سياسة تغييب العالم عن الحقيقة رح تخلينا نغرق أكثر وأكثر ونعلق بالصخور وما تخلينا نتقدم مثل ما صار بالسفينة اللي رست على ميناء اللاذقية، خصوصا لما يتعلق الموضوع بأرواح الأطفال. بنهاية هذه الحلقة بدي أشكر ميا يازجي وفادي صقر اللي لولاهم ما كان صارت هذه الحلقة، لأنه تبرعوا لنا على موقع باتريون مشان نكفي بالبرنامج ونطوره، وعم نجمع كلياتنا حتى نشتري كاميرا جديدة. إذا حابين تكونوا جزء من حجرشو فيكم تفوتوا على موقع الباتريون تتبرعوا لنا عاد ما بتحبوا، ورح نحط اسماءكم بنهاية كل حلقة لتكونوا جزء من المساهمين بإنجاح هيدا المشروع الصغير.
بنهاية الحلقة بدي اشكر آلاء اللي ساعدتني بتصوير الكاميرا بتجربتها الإخراجية الأولى ورا الكاميرا. شكرا لك. وبدي اشكر شذا وجنى وأمجد وكرم ولؤي اللي كتبوا هيدي الحلقة. بدي اشكر بشار على الموسيقى، وبدي اشكر حالي اني عم اقدم. ما تنسوا تعملوا لايك على صفحتنا على الفيسبوك، سبسكرايب على قناتنا على اليوتيوب، وتعملوا لي فولو على الانستغرام اذا حبيتوا مشان تشوفوا الصور البايخه اللي بنزلها. باي. الاخره اللي موجوده عليا الحليب هو بسبب اسباب اداريه، بسبب اسباب اداريه، في شيء اسمه بسبب اسباب اداريه. عند هي الشركه دورة رفض هالشيء قالت سبب تاخير وصول الباخره علي الحليب هو اسباب اداريه من تصير الحكومه انه هو اسباب اداريه بلا السبب هو اسباب اداريه. حاضر. سبب تاخير هو اسباب. سبب تاخير واسباب. اوكي، شيء جديد من نوع.